آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ألم يأتكم نبأ الذين خبر الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله، يعني من كان بعد قوم نوح وعاد وثمود. وروي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قرأ هذه الآية ثم قال: كذب النسابون. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: بين إبراهيم وبين عدنان 30 قرنا لا يعلمهم إلا الله تعالى. وكان مالك بن أنس يكره أن ينسب الإنسان نفسه أبا إلى آدم، وكذلك في حق النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه لا يعلم أولئك الآباء أحد إلا الله عز وجل. جاءتهم رسلهم بالبينات بالدلالات الواضحات فردوا أيديهم في أفواههم. قال ابن مسعود: عضوا على أيديهم غيظا، كما قال: عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قال ابن عباس: لما سمعوا كتاب الله عجبوا ورجعوا بأيديهم إلى أفواههم. قال مجاهد وقتادة: كذبوا الرسل وردوا ما جاءوا به، يقال: رددت قول فلان في فيه أي كذبته. وقال الكلبي: يعني أن الأمم ردوا أيديهم في أفواه أنفسهم، أي وضعوا الأيدي على الأفواه إشارة إلى الرسل أن يسكتوا. وقال مقاتل: فردوا أيديهم على أفواه الرسل يسكتونهم بذلك. وقيل الأيدي بمعنى النعم، بمعناه ردوا ما لو قبلوا كانت أيادي ونعما في أفواههم، أي بأفواههم يعني بألسنتهم. وقالوا يعني الأمم للرسل: إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب، موجب للريبة موقع للتهمة. قالت رسلهم: أفي الله شك؟ هذا استفهام بمعنى نفي ما اعتقدوه، فاطر السماوات والأرض خالقهما، يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم أي ذنوبكم ومن صلة ويؤخركم إلى أجل مسمى إلى حين استيفاء آجالكم فلا يعاجلكم بالعذاب. قالوا للرسل: إن أنتم إلا بشر مثلنا في الصورة ولستم ملائكة، وإنما تريدون بقولكم أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين حجة بينة على صحة دعواكم. قالت لهم رسلهم: إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده بالنبوة والحكمة، وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وما لنا ألا نتوكل على الله وقد عرفنا ألا ننال شيئا إلا بقضائه وقدره، وقد هدانا سبلنا، بين لنا الرشد وبصرنا طريق النجاة، ولنصبرن. اللام لام القسم مجازه: والله لنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم: لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، يعنون إلا أن ترجعوا أو حتى ترجعوا إلى ديننا. فأوحى إليهم ربهم: لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم، أي من بعد هلاكهم، ذلك لمن خاف مقامي، أي قيامه بين يدي، كما قال: ولمن خاف مقام ربه جنتان. فأضاف قيام العبد إلى نفسه كما تقول: ندمت على ضربك، أي على ضرب إياك. وخاف وعيد، أي عقابي. قوله عز وجل: واستفتحوا، أي استنصروا. قال ابن عباس ومقاتل: يعني الأمم، وذلك أنهم قالوا: اللهم إن كان هؤلاء الرسل صادقين فعذبنا. نظيره قوله تعالى: وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. وقال مجاهد وقتادة: واستفتحوا يعني الرسل، وذلك أنهم لما يئسوا من إيمان قومهم استنصروا الله ودعوا على قومهم بالعذاب، كما قال نوح عليه السلام: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. وقال موسى عليه السلام: ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. وخاب خسر. وقيل هلك كل جبار عنيد، والجبار الذي لا يرى فوقه أحدا، والجبرية طلب العلو بما لا غاية وراءه، وهذا الوصف لا يكون إلا لله عز وجل. وقيل الجبار الذي يجبر الخلق على مراده، والعنيد المعاند للحق ومجانبه.
قاله مجاهد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما: هو المعرض عن الحق. قال مقاتل: هو المتكبر. وقال قتادة: العنيد الذي أبى أن يقول لا إله إلا الله. من ورائه جهنم، أي أمامه، كقوله تعالى: وكان وراءهم ملك، أي أمامهم. قال أبو عبيدة: هو من الأضداد. وقال الأخفش: هو كما يقال هذا الأمر من ورائك، يريد أنه سيأتيك، وأنا من وراء فلان، يعني أصل إليه. وقال مقاتل: من ورائه جهنم، أي بعده. ويسقى من ماء صديد، أي من ماء وهو صديد، وهو ما يسيل من أبدان الكفار من القيح والدم. وقال محمد بن كعب: ما يسيل من فروج الزنات يسقاه الكافر، يتجرعه، أي يتحساه ويشربه، لا بمرة واحدة، بل جرعة جرعة، لمرارته وحرارته، ولا يكاد يسيغه، ويكاد صلة، أي لا يسيغه، كقوله تعالى: لم يكد يراها، أي لم يرها. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لا يجيزه. وقيل معناه: يكاد لا يسيغه ويسيغه فيغلي في جوفه. أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي توبة، أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث، أنبأنا محمد بن يعقوب الكسائي، أخبرنا عبد الله بن محمود، أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال، حدثنا عبد الله بن المبارك عن صفوان بن عمرو عن عبيد الله بن بسر عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: ويسقى من ماء صديد يتجرعه، قال: يقرب إلى فيه فيتكرهه، فإذا أدني منه شوى وجهه، ووقعت فروة رأسه، فإذا شربه قطع أمعاءه حتى يخرج من دبره. يقول الله عز وجل: وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءه. ويقول: وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. قوله عز وجل: ويأتيه الموت من كل مكان، يعني يجد هم الموت وألمه من كل مكان من أعضائه. قال إبراهيم التيمي: حتى من تحت كل شعرة من جسده. وقيل: يأتيه الموت من قدامه ومن خلفه ومن فوقه ومن تحته وعن يمينه وعن شماله، وما هو بميت فيستريح. قال ابن جريج: تعلق نفسه عند حنجرته فلا تخرج من فيه فيموت، ولا ترجع إلى مكانها من جوفه فتنفعه الحياة، نظيرها ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن ورائه أمامه عذاب غليظ شديد. وقيل: العذاب الغليظ الخلود في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله، جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. لما ذكر الله عز وجل موسى وخصه بالذكر، أجمل ذكر رسل بعد ذكره. وهؤلاء الرسل عليهم الصلاة والسلام قد فصل بعضهم في آيات من كتابه جل وعلا. وهنا قال: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم، يعني من قبل هؤلاء الكفار الذين كفروا بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. فبين الله عز وجل أن الله أرسل رسلا من قبل النبي صلى الله عليه وسلم، وهؤلاء الرسل عليهم الصلاة والسلام لهم ضاربين في التاريخ الماضي، وقد قص بعضهم جل وعلا في سور أخرى، فذكر
قوم نوح وعاد وثمود كما ذكر الله عز وجل في سورة الأعراف وفي سورة هود وفي غيرها من السور. ثم قال والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله، فذكر رسلا وأبهم رسلا آخرين أن الله عز وجل أرسلهم إلى أقوام ولكن لم يذكرهم ولم يفصل أحوالهم، فمنهم من فصل أحوالهم وأقوالهم ومنهم من أجمل، فهذا هو الإجمال الذي أشار الله عز وجل إليه بقوله لا يعلمهم إلا الله، كما قال الله عز وجل في آية أخرى ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وقال جل وعلا منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك في آية أخرى. فليس كل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام قد ذكروا وقص خبرهم على الرسول صلى الله عليه وسلم، فهنا قال لا يعلمهم إلا الله، يعني عدد كثير. وهذا الإجمال في قوله ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. أجمل الرسل وأجمل المرسل إليهم، ثم ذكر ما رد به المرسل إليهم على الرسل عليهم الصلاة والسلام. فذكر هنا قال جاءتهم رسلهم بالبينات، فالله عز وجل أرسل الرسل بالبينات القاطعات الباهرات، يؤيد الله عز وجل كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام بالبينات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من نبي أرسله الله إلا آتاه الله من الآيات ما على مثله آمن البشر، وإني قد أوتيت هذا القرآن، هذه آية رسول الله صلى الله عليه وسلم الباقية التي لم تمحى المستمرة. فالبينات هذه كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام يأتون بالبينات والدلالات، وهذه البينات من عند الله عز وجل، فليس هي مما يقترحها الكفار والمشركون، بل وليست هي من عند الأنبياء ومن اختيار الأنبياء، بل هي من عند الله عز وجل، كما بين الله عز وجل ذلك في سورة الرعد في آيات كثيرة. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات كان جوابهم أن كفروا، يعني الأغلب منهم والأكثر منهم كفروا وآمن بعضهم، لكن هنا على الأغلب والأكثر، ولذلك قال الله عز وجل وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. فلما جاءتهم الرسل بالبينات الظاهرات ماذا فعلوا؟ ردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. وردوا الأيدي في الأفواه ذكر مفسرون فيها أقوالا، قيل أنها من باب الاستهزاء، حينما يأتي قول مستهجن يستهجنه الطرف الآخر فإنه يضع يده على فيه ويظهر الاستهزاء والضحك، أهذا القول يعني يقبل منك؟ فهذا قول أنهم وضعوا أيديهم مستهزئين لما جاءت به الرسل من الحق. وقيل ردوا أيديهم في أفواههم بمعنى سكتوا الرسل، أرادوا تسكيتهم، إما بوضع الأيدي على أفواه الرسل أو على أفواه الكفار، فالضمير هنا على أفواههم على أفواه الرسل وهو الأضعف،
والأظهر أنه على أفواههم بمعنى طلب السكوت، مثل ما يقال هكذا، أليس تقول هكذا لتسكت؟ فكأنهم يعني من عنادهم واستكبارهم لم يقبلوا أبدا أن يسمعوا، فأرادوا أن يسكتوا الرسل عليهم الصلاة والسلام فردوا أيديهم في أفواههم. وقيل أيضا أنها يعني غيظا، يضعون أيديهم في أفواههم غيظا مما جاء به الرسل من التوحيد ونبذ الشرك الذي هم عليه والضلال الذي هم فيه. ثم قال الله عز وجل وقالوا إن كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. أظهروا يعني التشكيك بدعوات الرسل عليهم الصلاة والسلام وأنها ليست دعوة صحيحة، فاجابت الرسل عليهم الصلاة والسلام بقولها أفي الله شك، يعني الله عز وجل الذي خلق السماوات وفطرها وأوجدها وأوجدكم من العدم ليس فيه شك، فالفطر المستقيمة تدل على أن الله عز وجل واحد فرد صمد. لكن لما هذه الفطر يعدو عليها الفساد والإفساد فإنها تضل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مولود يولد إلا على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فقالت رسلهم أفي الله شك، فليس في الله شك جل وعلا، ولكن أنتم تريدون أن تردوا الحق، وإلا الأمر ظاهر بين. فالله عز وجل لا أحد يشك في أنه الواحد الفرد الصمد المستحق للعبادة، لكنكم تريدون إضلال الناس وتكذيب الرسل وتكذيبنا حتى لا يقبل الناس ما جئنا به. أفي الله شك، يعني إذا شككتم بنا فشككتم بربكم جل وعلا. أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. فالله عز وجل من رحمته وكرمه وإحسانه على البشرية على البشر أن لم يتركهم سدى، بل أرسل إليهم الرسل ليخرجوهم من الظلمات إلى النور وليغفر لهم ذنوبهم. فقالوا أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم. وهذه الدعوة جاءت عن طريق الرسل، فالرسل يدعونهم إلى أن يتوبوا إلى الله ليغفر الله عز وجل ذنوبهم ويستجيبوا لأمر الله ودعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام، فيكون نتيجة أن يغفر الله لهم الذنوب ويؤخرهم في هذه الدنيا إلى أجل مسمى التي كتب الله لهم أن يعيشوا عليها، ثم يكون لهم الجزاء العظيم في الآخرة. يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. هذه الشبهة التي ذكر الله عز وجل في رد هؤلاء الكافرين على الرسل الكثير، الرسل العدد الكثير الذين من قبل وهم قوم نوح وعاد وثمود ممن قص الله عز وجل، والذين من بعدهم الذين لا يعلمهم إلا الله، ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك، ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. وقال الله عز وجل وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
فهذه القرون وهذه الأقوام السابقة شبهتهم واحدة سبحان الله، كما قال الله عز وجل أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فهذه الشبه يلقيها الشيطان على الكافرين، كما قال الله عز وجل ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فالشبه الباطلة الداحضة يلقيها الشيطان على الكافرين حتى يردوا بها الحق. فهنا قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا، يعني كيف تدعون أنكم رسل من عند الله وأنتم مثلنا؟ لكن الله عز وجل أبطل هذه الشبهة وبين أن من حكمته البالغة أن يرسل الرسل من جنس الناس، حتى لو أنزل الله عز وجل ملائكة في الأرض لأرسل إليهم ملكا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. هذه رد لهذه الشبهة الداحضة والشبهة التي أجمع عليها المشركون من قبل. شوف كيف الرسل هؤلاء الماضين كلهم واجههم أقوامهم بهذه الحجة والشبهة الباطلة إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. والله عز وجل يذكر تشابه الأقوال في الكافرين كثيرا، كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم. يعني هذا قول أيضا قاله من قبلهم، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، يعني مثل قولهم تماما، تشابهت قلوبهم، يعني تشابهت في هذه الشبه وهذه الضلالات، لأن مصدرها من هو؟ الشيطان الرجيم الذي يأتي ويشبه على الناس حتى يضلهم. والله عز وجل من حكمته أن سلطه هذا التسليط الذي ذكره الله عز وجل. ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فمن هذه الشبه. فهذه الشبهة أبطلها الله عز وجل وبين أنها شبهة قديمة وشبهة قالها الكافرون من قبل، وأن الله عز وجل اقتضت حكمته أن يرسل الرسل من البشر، لأنه لو أرسل الرسل من غير البشر ماذا يقولون؟ يقول إحنا لا نستطيع أن نفعل مثلكم لأنكم أنتم لستم كهيئتنا ولستم مثلنا. فشوف كيف فكان من حكمة الله عز وجل أن أرسل الرسل من البشر بل من نفس القوم بل بلسانهم، كما مر معنا وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، بل إنهم يغشون الناس ويعيشون مثل الناس، يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. فهذه سنة الله عز وجل التي جرت في إرسال الرسل أن يرسلهم من البشر ومن من القوم أنفسهم، فتكون هذه الحجة داحضة وباطلة. وأن الله عز وجل لو أنزل ملائكة لا أنزل وأرسل إليهم رسولا لأرسل رسولا ملكا إليهم. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين
لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. فقالوا، فهذه الشبهة الثانية التي في هذه الآيات. الشبهة الأولى ما هي؟ التشكيك، أنهم قالوا أنتم نشك فيكم وفي أنكم مرسلون وأنكم صادقون وأن ما جئتم به الحق، وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. الشبهة الثانية أن البشرية، قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا، وأبطلها الله عز وجل في آيات كثيرة كما ذكرنا من الآيات. تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. فطلبوا الآيات، وهذا الطلب كما سبق معنا في آيات سابقة وفي سورة الرعد أن القصد منه التعنت، التعجيز، وإلا كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام قد جاءوا بالآيات الباهرات البينات، ولكن هذه الآيات ليست لا تأتي عندما يقترحها الكفار، ولا تأتي من عند الرسل ورغبة الرسل، بل الرسل عليهم الصلاة والسلام لا يملكون من الآيات إلا أنها إذا جاءتهم وأمدهم الله بها فإنهم يعرضونها على الكفار. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم، يعني نحن بشر كما قلتم، ولكن الاختلاف بيننا وبينكم أن الله عز وجل من علينا واصطفانا واختارنا من بين هؤلاء البشر الكثير. فالله عز وجل يصطفي من الناس رسل، الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، فهو اصطفاء من الله عز وجل واجتباء. هذا الاصطفاء قال الله عز وجل عنه الله أعلم حيث يجعل رسالته، فليس كل أحد يعني يكون حريا بأن يكون رسولا، لكن الله عز وجل يصطفي ويختار، فاصطفاؤه جل وعلا من هؤلاء البشر رسلا يرسلهم ويؤيدهم بالآيات، ثم ينصرهم جل وعلا ويجعل العاقبة لهم كما أخبر في آيات كثيرة. فقالت لهم رسلهم نعم نحن بشر مثلكم، إن نحن إلا بشر مثلكم، لكن الله من علينا بمنة عظيمة، وهذه المنة هي الاصطفاء منه جل وعلا أن يختارهم رسلا ويهيئهم لذلك. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله، يعني هذه الآيات التي تقترحونها ليست بأيدينا أن نأتي بها كلما أردنا أو كلما أردتم، بل الذي يأتي بها الله، إنما يأتيكم به الله. فالله عز وجل هو الذي يأتي بالآيات، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. فالله عز وجل وحده الذي يتوكل عليه المؤمنون، فيكلون أمورهم كلها إليه ثقة به جل وعلا. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. بين الرسل عليهم الصلاة والسلام يقولون وما لنا ألا نتوكل على الله، كيف لا نتوكل على الله، بل توكلنا وثقتنا كلها بالله جل وعلا، فهو الذي هدانا سبلنا
واختارنا واصطفانا فآمنا به وبما أمرنا به، ثم إنكم يعني يحصل منكم الأذى لنا، فسنقابل هذا الأذى بالصبر ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وهنا كرروا التوكل على ربهم عز وجل. هذا الأمر ولنصبرن، قال العلماء اللغة أن هذه اللام موطئة للقسم، يعني والله لنصبرن على ما آذيتمونا، مهما حصل منكم من أذى في مقابل ما دعوناكم به إلى الحق فإننا سنصبر على هذا الأذى، حيث أننا نتوكل على الله ونثق به أنه سينصرنا وأن العاقبة ستكون لنا. هكذا حال الرسل عليهم الصلاة والسلام، وهذا إيمان بالله وثقة به. وكذلك أتباع الرسل يكونون على هذه الطريقة، فإن الله عز وجل يمد عباده المؤمنين بهذه القوة العظيمة، قوة التوكل عليه. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. هذا القول الله عز وجل ذكره عن رسل كثير عليهم الصلاة والسلام، ليس قول رسول واحد، كما أن الشبه والأقوال التي قالها الكفار ليست قول كافرين أو قوم واحدة فقط، بل هم أقوام وأمم كثيرة كلهم جاءوا بهذه الأقوال وهذه الشبه، والرسل عليهم الصلاة والسلام جاءوهم بهذا القول الذي اتفقوا عليه، لأن هؤلاء يستمدون ثقتهم توكلهم وإيمانهم من الله عز وجل، وأولئك منين؟ من الشيطان الذي يشبه ويوسوس لهم ويضلهم. فلما كان هذا مصدر الرحمن الله من الرحمن جل وعلا من الله يؤيدهم بنصره وتثبيته وبالإيمان به جل وعلا وبصدق التوكل عليه، كان القول واحد. ولذلك أجمل الله عز وجل في هذه الآيات في سورة إبراهيم الرسل فقال لم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، فهؤلاء رسل كثير، هذه كانت أقوالهم وهذه أحوال أقوامهم معهم. فقال الله عز وجل بعدها وقال الذين كفروا لرسلهم، يعني جوابا على ما حصل من أنهم توكلوا على الله عز وجل وصبروا على ما حصل من الأذى ووطنوا أنفسهم على أن يصبروا وأن يقابلوا هذا التكذيب وهذا الأذى بالصبر، قالوا لنخرجنكم من أرضنا، يعني قالوا لرسلهم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. هكذا يضيق المشركون والكافرون بهؤلاء الرسل فيطلبون منهم الخروج فيخرجونهم من الأرض. قد ذكر الله عز وجل هذا في آيات مفصلات عن الرسل، عن بعض الرسل، كما قال الله عز وجل لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا، قال أولو كنا كارهين. وقال الله عز وجل عن لوط على لسان الكافرين المشركين أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. وكذلك أراد المشركون في إخراج النبي صلى الله عليه وسلم وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
فهذه أيضا سنة من السنن، الأشياء التي تحصل دائما من الكافرين، أنهم يريدون من الرسل الخروج حتى يبقى الناس على الشرك والكفر. فلما قال الكافرون لرسلهم هذا القول لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، جاءهم الوحي عليهم الصلاة والسلام جميعا بأن الله عز وجل سيهلك هؤلاء الكافرين الظالمين، لنهلكن الظالمين. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. هكذا الله اقتضت حكمة الله وجرت سنته أن ينصر رسله، إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا. وقال الله عز وجل ويوم في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وقال جل وعلا كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. وقال جل وعلا ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فبين الله عز وجل وأوحى إلى هؤلاء المرسلين عليهم الصلاة والسلام أنه قد قضى بإهلاك الكافرين. وهذا كما سبق معنا أن الله جعل الهلاك والعذاب على الكفار المكذبين للرسل حتى قوم موسى عليه السلام، حتى موسى. ومن بعد موسى جعل العذاب عذاب الكافرين على أيدي المؤمنين بالجهاد في سبيل الله، كما قال الله عز وجل في سورة القصص ولقد آتينا موسى كتابا من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. فهؤلاء الرسل عليهم الصلاة والسلام الذين ذكرهم الله في هذه السورة سورة إبراهيم، هؤلاء الرسل قبل موسى، لأن الله عز وجل قال ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم. أما موسى فذكره الله عز وجل قبل ذلك. فهنا قال الله عز وجل فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. بماذا؟ بالعذاب الذي يوقعه عليهم ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. ونقف على هذه الآية والله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.